السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ ان شاء الله تكونوا بخير دايما يا رب. لو في حد منكم دلوقتي بيشتري جيمنج كيبورد فاكيد هتعدي عليه الكيبورد الاورس الكي 1، وعلشان كده قلت اعمل الفيديو ده واقول لكم عن رايي فيها بعد تجربتي ليها لمده اكتر من 10 ايام، وهكلمكم في الاول عن الحاجات اللي عجبتني في الكيبورد دي او المميزات بتاعتها، وبعدين هكلمكم عن العيوب بتاعتها او الحاجات اللي ما عجبتنيش فيها. وابتدي الاول بالانبوكسنج بتاعها، وهي يعني مش محتاجه انبوكسنج، هي الكيبورد ما بيجيش معاها اي حاجه غير ان انت بتفتح العلبه هتلاقي الكيبورد موجوده، وهتلاقي معاها كتالوج صغير وورقه تانية مكتوب فيها الاختصارات اللي على لوحه المفاتيح دي او الوظائف بتاعتها ايه علشان تسهل عليك الاستخدام بتاعها. وهي طبعا ميكانيكال كيبورد وموجهه بشكل رئيسي للجيمنج، ومن اول الحاجات اللي عجبتني فيها على مستوى التصميم الخارجي ان شكله بريميوم وشيك جدا فعلا، والملمس بتاع الزراير والفيلينج بتاعها وانت بتدوس عليها يعني بصراحة بتدي لك احساس ان انت الكيبورد دي غالية جدا وان هي يعني حاجة عالمية بصراحة. الفينش بتاعها ناعم جدا ويعني بتحسسك انك انت ماسك كيبورد غالية، يعني ما تحسش ان انت يعني ماسك كيبورد رخيصة والزراير بتاعتها خشنة وكده. كمان اللون الاسود المط بتاعها مديلها شياكة اكتر. وهتلاحظ طبعا ان شركة اورس مهتمة جدا بالبراندنج بتاعها على الكيبورد، زي انك هتلاقي اللوجو باللون الستانلس اللامع او يعني الفضي اللامع اللي بيدي شكل او لمسة شيك جدا للكيبورد. وهتلاقي جنب اللوجو 3 لمبات ليد تحت بعض بينوروا مع بعض الفانكشنز، زي الزرار بتاع النام لوك لو مفتوح او مقفول، او الزرار بتاع الكابس لوك لو مفتوح او مقفول. وهي طبعا كيبورد بتيجي بالتصميم الكامل، مش اللي هو 80% او 60%، بمعنى انك هتلاقي كل الزراير موجوده مفيش اي زراير ناقصه، بالاضافه للتصميم الفريمليس او بدون حواف. يعني هتلاقي ان الكيبورد الحواف الخارجيه بتاعتها رفيعه جدا او يعني مظبوطه على قد الزراير بالظبط تقريبا. وهتلاقي السلوجان او الشعار الحماسي بتاع شركه اورس اللي موجود على الحرف بتاع الكيبورد اللي هو تيم اب فايت اون. وهتلاقي ان ظهر الكيبورد كمان شكله ما بيقلش شياكه عن وشها، واول حاجه هتلفت نظرك هي المجرى المخصصه للكيبل مانجمنت اللي تقدر تمشي فيها الكابل في 3 اتجاهات، سواء عايز تخرجه من نص الكيبورد او من يمينها او من شمالها. والمجرى دي عليها طبقه من البلاستيك اللامع كده مديلها شكل بريميوم جدا. وطبعا اللوجو بتاع اورس المشهور انجريفد او محفور في الظهر، وبرده نفس السلوجان او الشعار الحماسي بتاع تيم اب فايت اون. وهتلاقي فيه قطعه من الرابر او المطاط في الاربع اركان علشان يخلي الكيبورد ثابته وما بتتزحلقش منك، بالاضافه لرجلتين صغيرين عشان لو انت عايز تعلي الكيبورد بيعلوا الكيبورد حوالي سنتي ونص بالظبط. وبصراحه اول حاجه لفتت نظري في الكيبورد دي او يعني بتلفت نظر اي حد بيجيب الكيبورد دي هي ان وزنها تقيل شويه، وزنها كيلو 125 جرام. فلو انت يعني اول مره تجيب جيمنج كيبورد او يعني اول مره تجيب ميكانيكال كيبورد فهتتخض من الوزن بتاع الكيبورد دي، لان يعني يعتبر وزنها تقيل شويه. وهي بصراحه ميزه مش عيب، لان بيخلي الكيبورد ستيبل جدا في مكانها، صعب ان هي تتهز بسهوله. والسبب في كده ان جسم الكيبورد نفسه مصنوع من المعدن، فبيديلها برضو فاليو وقيمه كبيره، وبتحسسك انك انت فعلا في ايدك حاجه بريميوم وشكلها شيك. وبصراحه على مستوى التصميم الخارجي والبيلد كواليتي او يعني جوده الصناعه بتاعه الكيبورد دي اديلها 10 من 10. نيجي بعد كده للحاجه اللي بتهم اي جيمر في الميكانيكال كيبورد، وهي الزراير. والزراير في الكيبورد دي من نوعيه الشيري ريد ام اكس. ولو انت ما عندكش خلفيه قوي بالسويتشات بتاعه الكيبورد ومش عارف ايه هي الشيري ريد ام اكس او يعني ايه اهميتها بالظبط، فخليني اقول لك ان السويتشات بتاعه الكيبورد متقسمه ل3 فئات اساسيه، وهما اللينير او الخطيه، والكليكي اللي هي بتعمل صوت الطقطقه او صوت التكتكه المشهور اللي احنا عارفينه بتاع الاله الكاتبه، والتكتايل او الملموسه اللي هي بتعتبر يعني اهدى واحده فيهم او اقلهم في الصوت. والكي سويتش الشيري ريد ام اكس الموجود في الكيبورد دي يندرج تحت فئه اللينير كي سويتش. وسويتشات الشيري ريد ام اكس بتعتبر هي الافضل والاكثر شهره في الميكانيكال كيبوردز لاكتر من سبب. اول حاجه الصوت بتاع دوسة الزرار نفسه وانت بتدوس عليه، هتلاحظ ان صوته متوسط شويه، يعني صوتها مش عالي قوي او مش واطي قوي بالمقارنه للسويتشات الكليكي، لان طبعا في ناس بتحب تجيب الميكانيكال كيبورد دي علشان الصوت بتاع الكتابه فيها عامل زي صوت الاله الكاتبه شويه، والصوت بتاعها بصراحه صوتها حلو ومميز. ولكن السويتشات الكليكي بتلاحظ ان الصوت بتاعها عالي قوي، فلو انت مثلا بتلعب جيم وانت بتعمل ستريمينج بتلاقي ان الصوت بتاعها ظاهر في المايك قوي وبيعمل ازعاج شويه. ولذلك اكتر الناس بتفضل السويتشات الشيري ريدم اكس، لان الصوت بتاعها يعتبر متوسط شويه وما بيظهرش قوي في المايك وانت بتعمل ستريمينج. تاني حاجه مميزه في السويتش ده ان الدوسه بتاعته تعتبر خفيفه شويه، او مش محتاج انك تدوس عليها بقوه شويه زي السويتش الكليكي، فالموضوع ده بيخليها اريح في الكتابه لو انت مش بتستخدم الكيبورد في الجيمز مثلا وبتكتب عليها كتير، فبيخلي الموضوع مريح اكتر في الكتابه. ده غير ان العمر الافتراضي بتاعها اطول وبيوصل لحد 100 مليون دوسه. كمان الكيبورد دي ما فيهاش زراير مخصصه للمالتي ميديا تحديدا، زي انك تعلي الصوت وتوطي الصوت والكلام ده، ولكن كل الاوامر دي هتلاقيها مدمجه في 22 زرار، بتقدر انك تفعل الزراير دي عن طريق انك تدوس على زرار الفانكشن والامر اللي انت عايز تعمله، زي مثلا انك تفتح الكالكوليتور، او حتى انك تتحكم في الاضاءه بتاعه الكيبورد نفسها وتغيرها وتفتحها وتقفلها، والكلام ده كله بتقدر انك تعمله عن طريق انك تدوس على زرار الفانكشن والزرار بتاع الحاجه اللي انت عايز تشغلها. والكيبورد بتدعم خاصيه الانتي جوستنج اللي بتمكنك انك تقدر تدوس على اكتر من زرار في نفس الوقت وتبقى كل الزراير شغاله وبتنفذ الاوامر المطلوبه منها،
على عكس الكيبوردز اللي مش بتدعم الخاصيه دي، اللي بتلاقي انك لما بتدوس فيها على اكتر من زرار في نفس الوقت بتلاقي ان بعض الزراير مش بتشتغل، او بتلاقي الكمبيوتر بيعمل صوت ايرور كتير. والمميز في الكيبورد دي برضو ان فيها زرار اسمه الوين لوك. الزرار ده وظيفته ان هو بيقفل لك الزرار بتاع الستارت منيو، عشان لو انت مثلا وانت بتلعب جيم ودوست على الزرار بتاع الستارت منيو ده بالغلط فممكن يخرجك من الجيم ويضايقك جدا. فانت بتلعب جيمز على الكيبورد دي انصحك انك تقفل الزرار بتاع الستارت منيو عن طريق انك تدوس على الزرار بتاع الوين لوك. وسعر الكيبورد دي $80 وموجوده في مصر بحوالي 1400 ل 1600 جنيه على حسب العروض اللي مختلفه عليها. ودي الحاجات اللي كانت عجباني في الكيبورد دي او المميزات بتاعتها. نيجي بقى للحاجات اللي مش عجباني في الكيبورد دي او الحاجات اللي ضايقتني فيها، فاقول لك عليها دلوقتي. بس الاول يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش، علشان يوصل لك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. اول حاجه طبعا ضايقتني في الكيبورد دي ان هي لا تدعم اللغه العربيه، وكانت حاجه محبطه جدا ليا بصراحه ان انا ابقى شاري كيبورد سعرها 1500 جنيه والاقي الحروف اللي مكتوب عليها انجليزي بس وما عليهاش حروف بالعربي. لان انا مش منطقي ان انا ابقى شاري كيبورد بالسعر ده واروح بعد كده اشتري ستيكر شفاف علشان الزقه بقى عليها حرف حرف والكلام ده، وكمان بيبقى شكله مش حلو عليها وهو ملزوق. فيعني دي من الحاجات اللي ضايقتني في الكيبورد دي. تاني حاجه ضايقتني في الكيبورد دي وهي ان شده الاضاءه بتاعه الليد نفسها ضعيفه شويه، وهتحتاج انك دايما تبقى موطي النور بتاع الاوضه عندك قوي عشان تحس بالنور بتاعها. هي يعني مش ضعيفة قوي، ولكن برضو مش بالقوة اللي انا كنت متخيلها. يعني بصراحة انا كنت متخيل ان الاضاءة بتاعتها هتبقى اشد من كده شوية. تالت حاجة ضايقتني في الكيبورد دي، او يعني مش في الكيبورد نفسها ولكن في السوفت وير اللي انت بتستخدمه عشان تتحكم في الكيبورد دي. لان انت عشان تبرمج الزراير هتحتاج انك تشتغل على التطبيق بتاع اورس انجن، وعشان تتحكم في الاضاءة نفسها تحتاج انك تشتغل على التطبيق بتاع فيوجن 2. فمش عارف ليه بصراحة هم قاسمينهم لتطبيقين، كل تطبيق بتتحكم فيه في حاجة معينة، وليه مش عاملينهم في تطبيق واحد ويسهلوا علينا. فكان ده هيبقى أحسن بكتير. غير كده كمان اليوزر انترفيس بتاع التطبيقين شكله فقير جدا وبيهنجوا كتير وبياخدوا وقت كبير قوي على ما بيفتحوا. يعني أنا ممكن أفتح الأفتر إفكت أسرع ما بفتح الفيوجن 2، على الرغم من ان الفيوجن 2 يعني يعتبر برنامج عبيط. يعني ده بيغير الالوان بس، يعني ما بيعملش حاجه عظيمه قوي زي الافتر افكت، وعلى الرغم من كده بياخد وقت كبير على ما بيفتح. فبصراحة يعني أنا شايف إن يعني أورس المفروض إن هي تطور من الحتة دي شوية، لأن بصراحة الكواليتي بتاعت الكيبورد جامدة جدا. يعني الكيبورد حلوة، ولكن ليه يا جماعة أنتوا مش مهتمين بالحتة بتاعت بقى السوفت وير دي؟ مش عارف بصراحة. رابع حاجة ما عجبتنيش في الكيبورد دي إن هي ما بيجيش معاها أي ملحقات، على عكس ما بنشوف مع ميكانيكال كيبوردز تانية كتير إن بيجي معاها مثلا جراب علشان يحميها من التراب، أو بيجي معاها تول عشان تساعدك إنك تفك الزرار من مكانه، او ان يكون في مثلا زراير سبير بتيجي معاها او زراير بلون مختلف. فبرضه يعني دي من الحاجات اللي ما حبيتهاش في الكيبورد دي، لان كل الحاجات دي بتدي لك فاليو اكتر للحاجه اللي انت بتشتريها وبتحسسك ان في اوبشنز كتير مع الحاجه اللي انت اشتريتها. فالخلاصه يعني عشان ما احركش، لو انت بتفكر تشتري الكيبورد دي ولا لا، انا رايي بصراحه انك تشتريها. الكيبورد الخامات بتاعتها حلوه جدا وممتازه جدا، الاداء بتاع الكيبورد نفسه حلو قوي. انا ما واجهتش معاه اي مشكله بصراحه خالص. ولكن يعني نقط الضعف اللي اتكلمت فيها دي يعني سهل انك تلاقي لها حلول، سواء الحروف اللي بالعربي او ان السوفت وير مثلا لو مش حلو قوي هتلاقي فيه سوفت وير ابديت بعد كده بيحل المشاكل دي. فكلها يعني مشاكل سهله، مش اللي هي الحاجه اللي تخليني ما اشتريش الكيبورد. ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي هتظهر قدامك. وفي النهايه يا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.